السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم احمد من قناة بيت العيلة. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض المندي في البيت بطريقة سهلة وطعم تحفة. هنجيب بصلاية مبشورة وطماطمية مبشورة وعلبة زبادي. تمام، الطماطم اختياري، وهنجيب ملح وفلفل وكمون وكاري وكركم وزعفران من اللي هو الطبيعي الاحمر، وحبهان نطلع القلب بتاعه. خلاص، انا بحب اطلع القلب بتاعه. حبيتين بس مش اكتر، وهنحط شوية زيت. خلاص، وهنقلب كده مع بعض، والملح طبعا بتاعنا كله. هنقلب كله على بعضه. مش حابه تحطي طماطم براحتك، بس هي بتخليها مسكره وطعمها حلو. او معلقه كاتشب او معلقه معجون طماطم حسب ما انت عايزه. وفرخيه كده انا مقطعه من سلسله الظهر. خلاص، زي فراخ الشوي. وتكون الفرخه مش يعني تكون كيلو ونص مثلا، او اكتر مثلا كيلو 600. او وراك، او بتكوني مقطعاها قطع عشان خاطر تستوي وتبقى حلوه كده معانا في التتبيله. ومفتحاها انا من كل حته. خلاص، وهبتدي ادخل فيها تتبيله كويس جدا. وتقدري تبيتيها بالليل مثلا لاكلك بكره، او انك تعمليها مثلا قبلها ب3 4 ساعات. خلاص، وتغطيها باسترتش غذائي بالشكل ده. وبعد كده هنروح بقى للرز. ده حوالي نص كيلو رز بسمتي، وده فلفل وملح وكمون وكاري وكركم. خلاص، وورق لورا وحبهان مطلعه القلب بتاعه وليمون مجفف. وهحط الملح، وهحط معلقه صلصه بسيطه، وبصلايه كبيره مبشوره بشر برضو مش ناعم. وهبتدي احط مثلا مكعب مرقه لو حابه اختياري، او مرقه فوريه هنعملها ان شاء الله مع بعض من البيت. وهنحط بقى الميه نغطيها تماما، وتكون مثلا متغطيه كمان بفوقيها مثلا بعقله. وهنحط زبده او سمنه بلدي او زيت حسب المتاح بالنسبه لك. وهنحط الشبكه كده فوقيها. تمام. وهنحط فيها الفرخه. ما عندك الشبكه هتحط ورقه فويل وتخرميه بشوكه وتحط عليه الفرخه. خلاص. ومش هغطيها يا جماعه علشان خاطر تحمر وتاخد وش، وفي نفس الوقت هتستوي كويس جدا معايا. مش هتنشف ولا اي حاجه. خلاص، خدت ساعه في الفرن على درجه حراره 200 على الرف التحتاني. وحطيت لها حته فحمه برضو. حطيت عليها شويه زيت، وخدت طعم الفحم وجميله جدا كانها معموله على الفحم. ايه رايكم بقى؟ الطريقه سهله وما فيهاش اي حاجه، بس الطعم تحفه بجد. لازم تجربوه عشان تعرفوا قد ايه هي طعمه وسهله وجميله جدا في البيت. ما تنسوش سبسكرايب لقناتنا ولايك وشير وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وانتظرونا في حلقه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.